عادل كيقول: هذه آخر قصة وقعت لي مع الجن، ولولا ألطاف الله كنت غادي نمشي فيها. من ذاك الوقت لحد الآن ما بقيت كنصادف والو، ما عدا شي لقطات بساط مرة. القصة سبقت ونشرتها في واحد الجروب ورجعت وبغيت نعاودها لكم. وكيقول: تحضير هام أن هاد القصة حقيقية 100%، وأنا ماشي مسؤول عن أي أفكار سلبية من بعد سماعك أو قراءتك هاد القصة. القصة اللي غادي نعاود هاد المرة قصة خايبة بزاف، وما كنصحش بنادم اللي قلبه ضعيف أنه يسمعها أو يقراها. القصة كترجع الأطوار ديالها في 2013 في بلاصة كاينة ما بين قلميم وطنطان. كنت خدام مع واحد الشركة كدوز لي كابل ديال 4G ما بين قلميم وطنطان، وكان العمل والطبيعة ديالو كتحتم علينا أننا نباتو في الخلاء في كثير من الأحيان. المهم بدينا الخدمة والحمد لله كانت الأمور عادية في بداية الأشغال، حتى شي حاجة ما كانت كتلفت النظر. وبحكم أنني كنت خدام أساس ديال الليل على هادوك الماتيريال، كنت كندوز الليل كله على الراديو والتسركيل ما بين الآلات والخيام ديال الخدامة. على قلتهم دازت الأمور بخير والأشغال غادية مزيان، حتى قربنا لواحد البلاصة سميتها راس مليل. اللي فايت لي شد هاد الطريق الوطنية رقم 1 للعيون غادي يعرفها. المهم وصلنا لهاديك البلاصة والماكينة ديال الحفير وقع فيها واحد المشكل، وفي بلاصة بعيدة على راس أمليل بشي 12 كيلومتر. وللأسف الشديد طلبوا مني أنني نبقى حساس على ديك الماكينة الخاسرة حتى يجيبوا لي صوبها. في الليلة الأولى اللي بقيت بوحدي في ديك البلاصة ما كاين غير أنا وربي، والبيل في يدي مرة كنضوي على المحيط ديال الماكينة، وكنرجع ننعس لداخل ديال الماكينة حيت كانت غير هي بوحدها اللي باقية من الماتيريال. وصلت تقريبا الوحدة ديال الليل داني الناس، إلا شوية كنسمع بحال شي حاجة كتتحرك حدا الماكينة. كان كيسحاب ليا بلي شي كلب ولا شي أرنب ديال الخلا، ولكن داك الشي خادي وكيقرب ليا أكثر. غمضت عيني باش نرجع ننعس وأنا نسمع واحد الضربة بالجاد من اللور ديال الماكينة. ديك الضربة زعزعات ليا خاطري بمعنى الكلمة. الناس طار تقول شربت 15 الكاس ديال القهوة، ومع قوة الضربة حليت الباب الزربة، هزيت واحد العمود كان معايا، قلت نشوف اش واقع، ياك ماشي شي شفار ولا شي حاجة، ولكن ما بان ليا والو. كانت الوقت كتصفر، لا بشر يسير ولا طير يطير. بقيت كنضوي باش نشوف على البعيد، ولكن ما بان ليا والو. وفي لحظة حسيت بخلعة وبواحد القشعريرة كتسري بالجسد ديالي، وطاح في بالي بلي يمكن داك الشي كان شي جن ولا مارد. واللي زاد خلاني اكثر انني تفكرت ايام الدراسة في المدرسة العتيقة، تفكرت دوك الجلسات اللي حضرت ديال اخراج الجن، وهاد الشي خلاني نزيد نتخلع، خاصة انني ما كنتش موطي وكنت نقول بلي يمكن شي جن جا وبغى ينتقم مني، بالرغم انني ما عمرني اديت شي واحد منهم عن قصد وربما عن غير قصد ايضا. المهم نالت الشيطان ورجعت للماكينة باش نتغطى ونتكمش حيت كان البرد، ويلا طلعت ما جيت فين اللوع عليا المنطق حتى كنسمع صوت الضربة، وهاد المرة اقوى من المرة الاولى، جات في الجنب الايسر ديال الماكينة. سمحوا لي اخوتي على الاطالة في التفصيل حيت هي الاهم في القصة. المهم نرجعو للقصة. غير سمعت الضربة تجمد ليا الدم في العروق ديالي، وتأكدت بلي داك الضريب ماشي من البشر وماشي عادي. بديت نقرا بعض الايات رغم انني ما كنتش على الوضوء، ولكن المهم الانسان يحاول يقرا ما تيسر من القران. كنت كنقرا وكنت كنسمع الحس على برا، الا في لحظه شجاعه غير محسوبه هزيت البيل بالزربه وضويت على البلاصه اللي فيها الحس، ويا ريتني ما درتها حيت غير ضويت حتى كيبان ليا واحد الخيال داز قدام الضو بحال البرق. وحق ربي لا صافي كنت على بونت نخلط البول مع العرق. تخيل انك تشوف وانت وحدك في الخلاء وفي مصاصة الليل، وتشوف داك المنظر وانت شي واحد ما يونسك ما كاين. رجعت تغطيت وبقيت كنقرا في القران، كنت كنترعد بحال الا مغطي بالثلج، والحس غادي وكيتزاد
وحتى الضريب حتى هو مرة كان في الباب من الوراء، وانا كنت مكمش بحال شي ميكا ديال درهم مجموعة. حتى بدا يديني الناس، ما جيت نغمض عيني حتى كنسمع صوت الضريب بالجهد، وهاد المرة كان شي حد معاه كان كيتكلم وكان كيقول: الله يفيق الناس، ما كاين هاد الليلة غير مزيانة. ها بنادم ليلتي طويلة بحال أيامك. قلب هاد اللفظ حرفيا والصوت كان غلط شوية. بغيت غير نرد عليه ونقول ليه انا بالله معاك وبالشرع، ولكن مع من اللسان تعقد والعقل تجمد. بقيت على ديك الحالة كنسمع الضريب والهضرة، ولكن ما قادر ندير حتى شي حاجة حتى قرب الفجر يطلع. عاد تكلمات الوقت وهدات القضية. حمدت الله ونزلت باش نشوف الاوضاع على برا كيف دايرة. لقيت الروايد ديال الماشينة كلهم مفشوشين وبزاف ديال الاطار داير بيها بحال شي خيال كان كيجري ويدور بيها. جمعت قلوعي ورجعت لداخل وسديت عليا حتى صبح الحال وغمضت عيني حتى لديك العشرة ملي جا واحد البيكوب فيه الميكانيكي ديال الشركة وزوج خدامة بقاو خدامين في الماكينة حتى قرب المغرب. انا ما عاودت ليهم والو، حيت طبيعي انني ما كنعاودش بحال هاد الامور اللي بنادم فاش يلاه كتوقع، حتى ملي كنت كنقرا في المدرسة العتيقة. المهم ملي طاح الظلام الميكانيكي والخدام اللي معاه ركبوا ورجعوا للمدينة، خلاو معايا واحد الخدام يبات معايا تماك حتى الصباح ويمشي يخدم مع ليكيب اللي خدامين. فهاديك الليلة بقينا شادين الهضرة انا وياه. كان واحد الانسان ظريف الله يعمرها دار، كان سميتو عمر من نواحي ديال ورزازات، وتحية الناس ورزازات. يلاه كنتزوج. بقينا ضاحكين ناشطين حتى وصلت ديك العشرة. فرش حوايجو تحت الماكينة وتكوغط باش ينعس، لكن خاطري ما خلانيش نخليه في ديك الوضعية، خاصة مع داكشي اللي وقع ليا في ديك الليلة السابقة. قلت ليه: خويا عمر اجي ندخلو الماكينة بجوج، راه ما مزيانش تنعس في الخلا والكلاب والجنون وراك عارف. هنا بدا كيضحك وقال لي: واش كيخلعك السي عادل هادشي؟ راه ما كاين جن قد بنادم. قالها وبدا كيضحك عليها. انا طلعت الماكينة وسديت عليا، ومرة كنضو وياك ما كاين شي حس. يلا بداو عيني كيتغمضوا وانا نسمع الغوات، وانا نسمع عاوتاني الضريب بالجهد بحال شي قرطاسة، ولكن ماشي في الماكينة هاد المرة. كان بحال الا طرطقتي شي حاجة في ودن ديالي وانا نسمع: يقول ليك ما كاين ناس ما عندكم هنا. ما جيت فين نتأكد من الصوت إلا سمعت الغوات ديال داك السيد اللي كان تحت من الماكينة. كان كيغوت: وامي وامي، كان كيقولها بالجهد بحال شي حد كان كيغرق. نزلت بالزربة وشديتو من يدو، بقيت كنزعزع فيه وكنقرا القرآن، وفي ملمح بصر تهز وعيني تقلبو وشد فيا وبغى يقجني. انا بقيت عارف ما ندير، بقيت كنقاوم فيه وفي نفس الوقت كنحاول نوعيه ونقرا عليه ما تيسر ونعيط ليه بسميتو حتى حسيت به الترخى. خوت عليه شويه ديال الماء وهو يفيق بحال شي حد كان في الموت ورجع. قال لي: شكون انت؟ واش كدير هنا؟ قلت ليه: رجع لي اخاي، انا عادل العساس. قال لي: اسمح لي يا خويا، راه كان شي حد قاجني ومبغاش يطلق مني حتى بغيت نموت. هنا عرفت باللي المسكين كان مقيوس وما بغيتش نقولها ليه، وما بغيتش نقول ليه باللي كان قاجني وشويه كان غادي يصيفطني بورقه مطبوعه. بقيت غير كنكالمي فيه وكنحاول نسيه، ولكن كان انسان ماشي طبيعي نهائيا. كيهضر معايا شويه وكيبدا كيضحك خير بوحدو، ولا كيبدا يقول لي شي سميات ما عمرني سمعت بيهم. كيقول لي: كنت في الهند وفي الحجاز، والسيد للاسف كان بحال اللي تسكن وانا كنحاول نكالميه، وانا براسي خاص اللي يكالميني. بقى ليا غير شويه ونطيح ليه كوما من ديك الخلعه والخوف من المجهول. بغيت نحاول نقرا عليه شويه ولكن ما خلانيش، قال لي: ما بيا والو. قلت ليه: معليش غير اسمح لي نقرا عليك غير شويه. وما جيت فين نبدا نقرا تدفعني بالجهد وقال لي: راه قلت ليك ما بيا والو. صافي انا عرفت باللي السيد باقي مقيوس والرجا في الله ما كان عندي ما ندير ليه. قلت ليه: نخليك تكمل نعاسك، وطلعت الماكينة
وسديت عليا، حيت في هذيك الحالة اللي كان فيها خاص توقع منه اي حاجة بما فيها انه يحاول يقتلني. انا جالس وكنسمع فيه كيبرجم بوحدو، ومرة كيضحك وكيغوت بحال شي حد حمق حتى سكت. لكن انا حاولت ننزل نشوف مالو، ولكن كانت شي حاجة كانت كتمنعني. اشنو هي؟ الله اعلم. سلمت الامر ديالي ونعست، وهكذا وهذيك الليلة دازت بحال شي ليلة في الحرب. بهذا المعنى وصل الصباح وفاق داك السيد، كان عادي ما به ما فيه. قلت ليه كي بقيتي؟ رد عليا وقال علاش مالني؟ السيد ما عقل على والو المسكين. المهم خليته وقلت يمكن داكشي صافي طلق منه. جات البيكوب وداتو الخدمة وبقيت غير بوحدي. الا شوية حتى جا الميكانيكي وخدم النهار كامل وصلحها. بقيت عاوتاني ديك الليلة تماك غير بوحدي، ولكن هاد المرة كنت معول على الخزيت. قلت هادي تقدر تكون اخر ليلة ليا. دازت هاديك الليلة عذاب بحال الليالي اللي سبقوها، ولكن هاد المرة قدرت نشوف داك الخيال اللي بان ليا في ديك الليلة الاولى. شفتو كان راجل طويل وعريض وبقى واقف قدام البيل كيشوف فيا وما كيهضر ما والو. كنطفي البيل وكنسمع الحس كنشعلو. كنلقاه في بلاصتو. بقيت كنقرا القرآن ونخلط الاخلاص مع الكرسي والصبح مع الضحى، غير من الخلعة حتى بدا كيديني الناس. وهاد المرة ما سمعت لا حس لا والو. لكن في واحد الوقيته شي حد فيقني بالناس وقال لي اخر مرة نشوفك هنا يا عادل ولد، والمرة الجاية ما تلوم الا راسك. قلت ليه منين كتعرفني؟ قال كنعرفك من شحال هادي من شحال هادي. قال هاديك الهضرة وزاد أزم عليا الأمور. لكن عرفت من بعد باللي هما كيعرفوا أي واحد كان ضرف في شي جلسة إخراج أو صرع. وصل الغد ليه وجاو داو الماكينة واستأذنت الشاف باش نمشي للدار واحد اليومين، ولكن للأسف غير وصلت 2:30 ديال الليل حتى كيصوني لي التليفون ديالي. كنلقاه واحد الدري عساس معانا قال لي بلي هذاك السيد المسكين اللي كان بات معايا في ديك الليله فاق بالليل وبدا كيغوت ويجبد الجنوي وضرب دوك الخدامه كاملين اللي كانوا معاه في الخيمه. واحد منهم ضربوا العنق وكان غادي يقتلو، جاب الله زربوا عليه الدواء السبيطار. وواحد اخر مسكين سبب له اعاقه مستديمه في يديه. انا صدمني داك الخبر وحق الله العظيم لدرجه انني ما قدرتش نهضر. قلت ليه وعمر اش درتو ليه؟ رد عليا وقال كتفناه وكنساينو الدراك. في الحقيقه داك السيد بقى فيا بزاف وبقى فيا كتر. هداك السيد الاخر اللي جات فيه الضربه واللي تضرب في يديه، خاصه انه مزوج وعنده 3 ديال الوليدات. فاش رجعت قالوا لي باللي عمر بقى كيضحك ويعيط بسميتي حتى جاو الدراك. وهذيك الساعه حمدت الله وشكرته، حيت كان يمكن نكون في بلاصه واحد من دوك الناس كون ما مشيتش للدار داك النهار. بالنسبه لداك السيد مسكين، اخر مره سمعت عليه من واحد ولد بلادهم انهم طلقوه بسبب عدم التزامه عقليا. دوز 2.5 شهر في الحبس، وبشكل او باخر كان حمل راسي المسؤوليه. كان حمل راسي المسؤوليه الكامله لهذا الشيء اللي وقع ليه. ولكن في نفس الوقت كنحمد الله وكنشكره فاش كنتفكر باللي كان كيقلب عليا فاش ضرب هادوك، وكان ما جابش الله ومشيت للدار داك النهار كون صفاها ليا. وفي الاخير ثقوا بيا خوتي اللي قلت لكم باللي الى غايه اليوم فاش كندوز من ديك المنطقه الشعر ديال راسي كيوقف واللحم ديالي كيتشوك. الحمد لله على كل حال، وكنقولها بكل صراحه اكثر حاجه ندمان عليها في حياتي هي انني كنت كنحضر الجلسات اخراج الجن والصرع، وكنت كنشارك فيهم اللي بالاثر ديالهم خلاو الاثر كبير بزاف في حياتي. وهاد القصه اللي عاودت لكم غير شويه من بزاف اللي عشتو، والحمد لله على كل حال، والسلام عليكم.